الله عز وجل قال سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم. ففي أنفسهم بالمشيمة، المشيمة قرص لحمي ينزل مع الولادة اسمه المشيمة. في المشيمة يجتمع دم الأم مع دم الجنين ولا يختلطان، إن اختلطا تموت الأم وجنينها معا. يعني إذا أعطينا مريض بالخطأ دم من زمرة أخرى يموت فوراً من حلال الدم. عندنا مريض بالشام دخل المستشفى، أعطوه غرفة، لكن القائمون على المستشفى نسيوا يأخذوا الإطبارة من على الطاولة، إطبارة المريض السابق، فهذا لزمه دم، فتوهم الطبيب أنه هذا الإطبارة له، فتح أخذ الزمرة أعطوه دم مات فورا. لو أخذ دم من زمرة أخرى بيموت فورا. فلذلك الغشاء العاقل يقف بين دم الأم ودم الجنين ولا يختلطان، لأنهما لو اختلطا لماتت الأم وجنينها معا. هذا اسمه الغشاء العاقل. ماذا يفعل؟ قال هذا الغشاء العاقل يأخذ من دم الأم السكر يضعه في دم الجنين، ثم يأخذ الأكسجين يضعه في دم الجنين، ثم يأخذ الأنسولين يضعه في دم الجنين. صار في بالجنين سكر، أكسجين، أنسولين. يحترق السكر بالأكسجين عن طريق الأنسولين، الطفل حرارته 37. الآن الغشاء العاقل يأخذ كل عوامل مناعة الأم إلى الجنين، فالجنين محصن من كل الأمراض التي أصيبت بها أمه. هي الثانية، أعطى أكسجين، أنسولين، سكر، ثم أعطى عوامل مناعة. هذا الجنين، هذا الغشاء العاقل، لو فرضنا الجنين بحاجة إلى بوتاسيوم، والأم لسبب أو لآخر لا تأكل طعام فيه بوتاسيوم، الأم الحامل تشتهي أكلة فيها بوتاسيوم، بسموه عندنا بالشام لوحام. الأم الحامل تشتهي أكلات معينة قد لا تحبها في الأصل، هذا اللوحام حاجة الجنين إلى هذه المادة. هذا خلق الله، فأروني ماذا خلق الذين من دونه. إله عظيم، هذا الإله العظيم يعصى؟ ألا يخطب وده؟ ألا ترجى جنته؟ ألا تخشى ناره؟ أطع أمرنا نرفع لأجلك حجبنا، فإنا منحنا بالرضا من أحبنا.